المقاس لا مقاس كان بيدي مقاس. لا مقاس لا يا اخي عفو دير بالك الجوات. بس جوات مقاس بس هو اللي مقاس. هذا كتر يمك كتر. مقاس اسود. احمد كتر يمك. مقاس اسود كان بيدي. لا تدوس عليه مقاس كان بيدي اسود هيك. محمود رجع لي العالم محمود. يا اخي وين راجع عم تقولوا لي؟ ارجع ابويا ارجع اليوم سياره. بس دير بالكم لا تدوسون على هاي اللي وراكم. دير بالك ها؟ على حسام رعد. بعد وين خالد؟ ما يخالف هسه نبدل لك واحد. هسه احنا نبدل. هي هذه واحد جيبه مخلي. لا تكتب علي رجع لي ذولاك الولد علي. يعني شنو السالفه؟ اساعدك؟ والله الواد بعد اوف خليه يشتغل ماكو شغل والله الولد الذي والله الولد خوش ولد اجى سلم نفسه. والله علي هنا ضوي لي هنا. تعال ضوي لي هنا. اطمئن لا تنتبه ولا تخاف وماكو شو ما حد يأذيك والله. هيدا عشان والله الجواد شوابينا لا. دير بالك اعرف لا ما دايسين عليه. هو بعد ما يحتاج كله انفتح.